جماعة، part الرابع من توكا بوكا. اشوفكم راح اسوي مقدمة، يعني تشوفوا like واشتراك و subscribe وهذا الشغلات. يا ربي، واخيرا ضميت الجنط وسويت. اخوان، ناموا. يا ربي، تعبت، صايرة قيامة، مش شايفة البيت. وتدرين شلون؟ اي ماما، ولا اعرف صرت كبيرة واعرف كلامي. ماما، بنتي، روحي جيبي لي نظارتي، لأن هاي ما أشوف بيها هواية، لأن هاي موت اللي جاي ما طلع. okay ماما، جيبي لي العطر. يا ربي، نسيت. هو مكان هنا. نانا أبيبة قالت لي إياه، اللي أديبة يو ولا يتعب العطر هذا. جبته، ضميت ال eye shadow مال جسمي، ولا هجيب لها الندالة. وين الندالة؟ لا تكون نتيتة هناك، خفت بهالاتي وتطلبني. هذا الخيمات ماكو يا الخيمات. وين قابل له؟ وين قابل؟ ما لها قابل، ما لها قابل. يا أنا عارف بلاس أخوي هذا اللي قال لي أقدم دقايق يا بدأتها أخيرا. هات ماما. اي والله، هاي أرحت. اي ماما، أكيد لي أهلي، شلون انتي كبير وتشتغلين كمين، أكيد تبين تود علي. هذا بقى بالآيباد باقي، بس بسرعة أنا ما نتج. شنو هاي الريحة؟ هاي شنو الريحة؟ شنو؟ هسه عملوا على نفسهم. ما خلاكم أبدل لهم. بسم الله، يلا حبيبي، أسوي لك إياها، أغسلك إياها. ها؟ وأذب الحفوظ القديمة. وقعتك هنا وأحط لك حفوظة جديدة. زين، أغسل لك، راح أوخر لك اللهاية، لأن مو زين يوميا لهاية. okay يا حبيبي، تشرب ممية شوية. صربولي، اسمحولي يا جماعة. انت اصغر من ذاك، انا راح احطك صغير لان ذاك كبير صار شوية. الله، اخيرا اخذ اساس خامس صخمي. يلا تعال، اصبر لي، حط مميتك هنا، ممية ذاك، اغسل لك واذب لك الحفوظة واحطك هنا. انا اجيب الحفوظة، لبسناك وليه، ونشيل اللهاية بعد ما يصير. انت شوية صرت كبير، لازم شوية تنزع هالهاي يا حبيبي انت، ونجيب مميتك لان انت صرت كبير، لازم تاخذ الممية كبيرة. راح تنام، خير النوم يا ربي. يا اروح اضم المميات. يا الله، وفي الليل وفي وغابة الشمس. ترى صارت المغرب، الساعة 7، أبعد. ساعتين وتنامي، لا، 8، 9، 10، بعد 3 ساعات وتنامين. اروح اطفي الحمام، طفيتها اخيرا. خليني اروح اقفل الباب، خاف حتى لو هسه بعدنا ما نايمين كل شي يصير. يا ماما، خليني اقفل من الباب الرئيسي اول شي. تشك تشك تشك، هاي تشك تشك تشك، قفلته. اروح اقفل من باب الحمام. نحن صح عندنا باب حمام مرة. تشك تشك تشك، يا سبحان الله، يمكن يصير حريق. طفي الشموع. ترى صارت ب8. اي ماما، خلي بعد، لا كافي تباعن بالايباد، قومي سوي شي، لعبي. ماما ما اريد. لا، انا قالت لك ما ساعتين باليوم، واليوم سويت 4 ساعات، يعني لأن كنا مسافرين وما نباوع على القيامة وما ماخذة أصلا ايبادي. ايه حبيبتي، يا بنتي، يلا قومي نامي، الساعة بال10. okay، اخيرا ناموا، bye guys. يلا.